السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم من جديد في قناة مع رزان. مرحبا بكم في يوم جديد مع وصفة طبيعية مجربة لعلاج السعال الحاد أو الكحة بالنسبة للصغار والكبار. وصفة طبيعية 100%، مكونات طبيعية وعندها فوائد كثيرة فيما يخص رفع مستوى المناعة في الجسم ديالنا، كذلك تنظيف الصدر والرئتين. هذه الوصفة طبيعية وكذلك تصلح الناس اللي عندهم ارتفاع على مستوى درجة الحرارة في الجسم ديالهم، وكتصلح الناس اللي عندهم ضيق في التنفس والام في المفاصل والام على مستوى الصدر. وصفه رائعه مميزه اللي هي عباره عن شوربه ساخنه طبيعيه بمكونات طبيعيه، وان شاء الله باذن الله غادي تلقاو عليها راحه بمجرد ما تستعملوها. وصفه كنستعملوا هذا العلاج الطبيعي مده ديال 3 ايام، كل ليله كنستعملوه ومباشره للنوم، وباذن الله غادي تلقاو عليها نتيجه رائعه. غادي نشاركوا المكونات اللي غادي نحتاجو باش نحضروا هذه الشوربه الساخنه. غنحتاجوا الحبه واحده من البصل، يستحسن تكون بصله او البصل الاحمر. غنحتاجوا 3 فصوص من الثوم، 3 الحبات او فصوص من الثوم الاحمر. غنحتاجوا 2 حبات من الباديان او النجيمات، وغنحتاجوا 7 ديال الحبات من القزبر الكارم او اليابس. اذا هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو: حبه واحده من البصل الاحمر، 3 الفصوص من الثوم، 2 حبات من النجيمات او الباديانه، و7 ديال الحبات من القزبر يابس. غادي ناخذوا البصل ديالنا وغادي نقطعوها شرائح رقيقه، لاننا غادي نغليوها باش نحضروا الشوربه ديالنا. ما نقطعوهاش رقيقه لاننا غادي نعاودو نخلطوها او نطحنوها في الخلاط الكهربائي، يعني غير شرائح طويله بحال هكذا. اذا من بعد ما قطعتها غادي نضيفها لطنجره ديال الضغط ولا اي اناء غادي نستعملوا فيه هاد الشوربه ديالنا. اذا كيف ما شفتوا معايا وضعتها في هاد الكاسرونه وغادي نخليها تغلى واحد المده تقريبا ديال 15 دقيقه في هاد الماء، تقريبا 2 كيسان، تقريبا نصف لتر من الماء، ونخليها حتى تغلى. ومن بعد غنضيف ليها باقي المكونات. غادي نضيف 2 حبات ديال الباديانه او النجيمات مع الحبيبات ديال القزبر يابس. غادي نضيف الفصوص ديال الثوم من بعد ما قطعتهم، باقي المكونات. وغادي نخلي هاد الشوربه ديالنا كطيب، والفيتامينات والمعادن والمكونات والزيوت الطياره اللي كاينه في هاد المواد كتطلق لينا باش نحصلوا على شوربه طبيعيه او علاج طبيعي 100% لتنظيف الصدر، كذلك ازاله الميكروبات والسموم اللي كاينه في الجسم ديالنا. وصفه فعاله ومجربه، يعني عندها فوائد صحيه كثيره، غتلقاو عليها راحه بالنسبه للوليدات الصغار وحتى الكبار. خليكم معايا لاخر الفيديو باش تشوفوا الطريقه او النهايه ديال هذه الشوربه. من بعد ما كتوجد لينا الشوربه ديالنا كنوضعوها في شي اناء باش نضربوها بالخلاط الكهربائي. خليوها تبرد واحد شويه ومن بعد غادي نضربوها بالخلاط الكهربائي. اذا هذه هي الشوربه ديالنا، ها هي الشوربه ديالنا واجده صحيه 100% متكامله، وان شاء الله باذن الله غادي تنال اعجابكم وغتلقاو عليها فوائد يعني فيما يخص الصحه ديالكم. اخر مكون غادي نضيفوا الكركم للوصفه، غادي نضيفوا الكركم للوصفه ديالنا او الخرقوم البلدي، وكنشربوها في الليل قبل النوم مباشره وبصحتكم وراحتكم الوصفه. كنتمنوا الشفاء للجميع، الوليدات الصغار والناس الكبار، وشكرا لكم على دعمكم. كنتمنى تبارطاجيو الوصفه مع الاحباب والاصدقاء باش تعم الفائده، وشكرا لكم والى اللقاء مع وصفه مجربه قادمه باذن الله.